اشتغل بمحل بوظة ليوم؟ ليش لا؟ مرحبا، أنا زياد. للعالم ما بتعرفني، قررت أعمل سلسلة 30 فيديو، كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. نحن هون ما إذا بدك بجبيل، فرع جبيل. ممنوع يعني أعمل التجربة هون؟ ما مشي الحال؟ ما قبل؟ خلص منا مشكلة، الله يعطيك العافية. مريت عند المبسوط وما قبله، خلينا نشوف محل تاني. مشي الحال يعني قبلت؟ مشي الحال قبله. شوف شو عبالك تعمل اعمل، بس اهم شيء نحط لك على راسك ونلبسك gloves. زميلي لليوم اللي حيعلمني كيف بشتغل بالمصلحة حيكون علاء. Okay. مرحلة الغسيل مرة ثانية. قبل ما بفكر اشتغل بمجال البوظة بروح اتمرن حديد، قوي اعصابك وبعدين تعال. الزبون طلب زيادة صوص، خلينا نعمل له اياها. مزبوطة عليه ولا كنت؟ هاي؟ تمام. هلا الخطوة الثانية، شو الخطوة الثانية على؟ تعبي لبوظة. يلا ها؟ بس على بوظة. لا عافية. لا تنملى. شو المرحلة الثالثة؟ يلا. طاروا الشباب زبطوها من بعدي، مشان تكون خرجت قدام للزبون. هلا حياخد رأي الزبون بالشي اللي عملته. شو رأيك بشكلها؟ شهي، أنا كل يوم. بحب اشكر تصميم على هيدي التجربة الحلوة اللي عملتها عندهم اليوم. الصعوبة فيها انه بدها شوية قوة واعصاب لحتى الواحد يقدر يسحب البول مزبوط، وبدها خبرة يعني لحتى تقدر تعملها على الحجم المناسب لحتى تقدمها للزبون. وهيك بيكون خلص الفيديو لليوم. خبروني شو لازم اشتغل بالفيديوهات اللي جاية.